كده في اللحمه يا جماعه عشان تعرف العلفي كان عيد اللي بياكل سلاج ولا بياكل تبن بس يبان من لحمته. بسم الله ما شاء الله. بص يا عم الحاج، بص تبص للظهر من هنا كده يا باشا، هلاقي حته اللحمه دي فاتحه كده ماشي، ومن تحت كده الفلوتو كده، من تحت الفلوتو كده، بص كده من تحت الفلوتو كده هلاقي حته اللحمه فاتحه، يبقى حته اللحمه بسم الله ما شاء الله عيد اللي بياكل تبن بس وعلفه وكزبره. والاهم حاجه بقى يا جماعه ماشي الذكر، طالما الذكر رفيع كده ماشي تعرف العيد لباني ما كسرش سنه، والفص بتاعه من هنا برضه، الفص بتاعه من هنا برضه تعرف العيد ليه ما كسرش، طالما الفص ازرق تلاقي العيد ما كسرش. وحته اللحم طالما من هنا فاتحه كده برضه يا جماعه، من الحته دي فاتحه كده تعرف اللي هو عيد لباني ولحمه مفتك ابيض وبرضه العلفه تبني بس. وادي اللحمه قدامكم يا جماعه اهيت زي ما انتم شايفين كده، البدن اهو مدرس لحمه، مدرس لحمه، مدرس لحمه يا جماعه، البدن اهو مدرس لحمه، البدن اهو عم تعمل بدن حلو كده سمين، تلاقي حته اللحمه رايقه الف انا وشوف اللي ما شاء الله. وبرده يبقى في جديد ان شاء الله هنبعته لكم برده. كل سنه وانتم طيبين، وابعتها له.